عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم جيت بهاد الوصفه لكيش الحلو اللي كنعمرو به لي طاخ ديالنا اللي غنصاوبو منه لي طاخ ديال لي فخوي. بالنسبه للمقادير كنحتاجو 2 كيسان ديال العنبه، ما يعادل زلافه ديال الدقيق، ما يعادل 250 غرام ديال الدقيق. كنحتاجو البيضه واحده، كنحتاجو 125 غرام ديال الزبده نوع جيد حراره المطبخ، كنحتاجو 2 معالق ديال سكر املاس، هو سكر كلاصي. بسم الله على بركه الله. وكنحتاجو ربع كاس ديال الحليب الا جاتنا العجين على حساب الدقيق. الا جاتنا مجموعاش مزيان قاصحه كنزيدو قطرات ديال الحليب باش كنجمعوها مزيان. بسم الله على بركه الله. غادي نكبو الدقيق ديالنا، غادي نضيفو ليه الزبده، الزبده اللي عندنا بحراره المطبخ 125 غرام، يعني نص ربع ديال الزبده نوعيه جيده. وغادي نضيف سكر كلاصي ما يعادل 2 معالق او ملعقه ونصف. انا نستعمل 2 معالق. اللي ما عندوش سكر كلاصي يشد سنيده ويطحنها وكنحسبوا على سكر كلاصي. غادي نحاولوا نرملوا بالاصابع ديالنا، اطراف الاصابع نرملوا الدقيق ديالنا مع الزبده حتى نحصلوا على خليط مرمل الاطراف ديال الاصابع، ما كندلكوش. من بعد ما ترملت ليا الزبده مع الدقيق كنحصلوا على الدقيق، هذا الخليط هذا مرمل. غادي نضيفوا ليها بيضه واحده، كنكملوا كنجمعوا البيضه كنجمعوا بها العجين ديالنا. بسم الله. احسن نخدموا باليد ديالنا، ما نحاولوش ندلكو، غير كنجمعوا الخليط ديالنا العجين. البيض كنجمعوا به العجينه، هذا هو الدور ديال البيضه. انا العجين ديالي جاتني هي هذيك ما قاصحاش، جاتني رطبه، يعني ما غاديش نحتاج نضيف الحليب. الا ضفتوا المقادير ما غاديش تحتاجوا تضيفوا الحليب. ها هي العجين نحصلوا لها، كتجي هكا السمك هذا، كتجي كنديروها في غطاء بلاستيكي وكنحطوها في الثلاجه لمده ديال نص ساعه او ساعه. الا كان اكثر ساعه المده ديال اقل مده هي نص ساعه. غادي ندخلوها للثلاجه لتحت ونخليوها تبرد وعاد نوجدوها. المهم من بعد ما خرجتها من الثلاجه ديالي راه خليتها ساعه. الا كنتو ما زربانيش كنخليوها ساعتين في الوقت اللي طلعت في الوقت كترتاح اكثر وكتجينا ساهله في الدرك. المهم انا غادي نستعمل غير غادي نستعمل غير نص ديال العجين. كاش غادي نحطوهم بهاد الطريقه هادي.
تردو البيض كنلبسوهم هذا كيش هادو كما كتلاحظوا معايا، وكنحاول غير بشويه كنلبسوهم بهاد الليمون ديالنا بالطريقه هادي. كنلبسوها هكا كنقطعوها بالكلاف الطريقه انا كتجيني سهله، من احسن هاد الطريقه غادي تهنيكم، ولا اللي ما تقدر تقطعوها عادي بهاد المول هذا، تقطعوا العجين ديالكم وتهزوها تحطوها في الماء تعملوها صافي. كنقطعو هاد الجوانب كنعسوها شتي كيفاش كتجي نفس الطريقه لجميع الليمون اللي عندي. هذيك العجين اللي شات لنا كنديروها في بلاستيك غذائي وكنعاودو نسرحو داك النصف الاخر وكنديرو ليه نفس الطريقه حتى كنكملو العجين ديالنا. هاد العجين هادي غنتقباو لي فورشيط باش ما تنفخش لينا. النهائيه وغادي ندخلهم الفرن ان شاء الله. هما الليمون ديالي راه عمرتهم وتقبتهم، دابا غادي ندخلهم المجمد واحد 10 ديال الدقائق وغادي ندخلهم الفرن يكون ساخن ونبطهم لتحت هو الاول. كنشوفوهم تحمروا ونشيلو عليهم الفوق ونخليهم حتى يتحمروا مزيان باش يجيونا مقرملين وما يجيوناش بيضين، خص يكونوا محمرين حيت الحلوين ماشي بحال المالحين. دابا غادي ندخلهم الفرن ومن بعد نوريكم الطريقه كيفاش غادي يطيبوا ان شاء الله. ها هما الكيش ديالي راه خرجتهم من الفران، شفتوا كيفاش كنحصلوا كنحصلوا لهاد اللون الذهبي محمرين. خصنا نخليهم تيبردوا باش ما يتهرسوش لينا حيت هما راه مقرمشين ودايرين بحال باسطا. شفتوا كيجي هاد اللون ديالهم، شفتوا صراحه كيجيو زوينين. هاك كيديروا لنا المول صافي. كنت نوريكم الطريقه ديال الحشو باش غادي نعمرو بالكريمه وكيفاش غادي نحطو كيفاش غادي نزوقوهم في خويلاتنا. ندير الطريقه ديالنا دابا غادي نحط الكريم شونتيي اللي غادي ندير معاه في البطاط ديالي. غنستعمل لهم 2 صفار ديال البيض، ساشيه ديال الفاني، 2 معالق ديال سنيده، نص لتر ديال الحليب و3 معالق ديال المايزينا، عفوا الكريم باتيسير او 3 معالق ديال المايزينا. الا متوفرش الكريم باتيسير كديروا 3 معالق ديال المايزينا. بسم الله على بركه الله. المهم غادي نديروا البيض، 2 صفار البيض، غادي نضيفوا ليه 2 معالق كبار ديال السنيده، ونضيفوا ليه واحد الفاني،
ديال الحليب ديال الكريمه نضيفو النصف الاخر ديال المتبقي من الحليب كاملا وغادي نردو على النار مهيله ونبقاو نحركو حتى يتعقد لنا الخليط ديالنا. هي الكريمه كتعقد بقيلها شويه باش تكمل العقد ديالها. متوقفوش على التحرك باش ما تكسرش لينا في الاسفل. تزيد تعقد غير شويه وغادي نطفي عليها. ها هي الكريمه تاعي راه زدت لها المعلقه ديال الزبده، راه قادت زدت لها المعلقه ديال الزبده باش ما تكون عاطيه اللمعه ديالها. هما الفواكه اللي غادي نستعمل: كيوي، الخوخ وبوعويد والفريز. هما راه قطعتهم شرائح باش كنزينو شرائح صغار. الخوخ والكيوي ها هما لي كيش ديالنا، هما هادوما اللي غادي نعمرهم. غسلتهم كيجيو محمرين. بسم الله على بركه الله. دابا غادي نقوم بالتزيين ونعمر الكيش ديالي وغادي نزينو. دابا غادي نقوم بالتزيين ديال الكيش ديالي بهاد الطريقه هادي. غادي نديرو قيمه واحد المعلقه ديال الكريمه ونحاولوا عليهم باش ما يتهرسوش. بهاد الطريقه هادي كندهنوهم كنزينوهم شرائح ديال الفراز. كنديرو الخوخ، تقدروا تزينوه باي فاكهه عندكم، تفاح، البنان، اللي عندكم. كنديرو هذا في الوسط. شوف كيفاش كيجي. ها هو بسم الله. نفس الطريقه نهزو الثانيه. كنحاول نشاور عليهم، راه كيتهرسوا دغيا، راه كيجيو هشاش. عرفتو الزبده والسكر كلاصي راه كيجيو هشاش بزاف بعد ما دهناهم. نفس الطريقه تبدلوه الديكور اللي بغيتو غادي ديروه. بالنسبه للتزيين راه كيبقى اختياري، راه ماشي شي حاجه اللي ساهله. الديكور اللي بغيتو كديروه في التزيين. فواكه راه طريه الشكل تاعي. غنبقى على الطريقه هذا حتى نكمل كاع لي كيش اللي عندي ونوريكم الشكل النهائي ديالهم. نعاود معكم وحده اخرى. كيجيو لذاذ بزاف وتيعجبوا الاطفال وكيعجبونا حتى حنا الناس الكبار. ما تخبلوش عليهم، راه ساهلين، كيبغيو غير شويه ديال الخطر. راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه، راه حاجه ما صعيبه، والحاجه اللي درنا فيها راسنا راه غادي نوصلوا ليها. غير شويه ديال الصبر وشويه ديال العزيمه، ما حتى شي حاجه ما صعيبه. الحمد لله كلشي موجود، كلشي متوفر، كلشي كاين في السوق. خصنا غير كيفاش نعرفوا نقادوا الحاجه وكيفاش نتعلموا ليها، تكون عندنا الرغبه والاراده. دابا نكمل كاع اللي عندي ونوريكم الشكل النهائي ديالو. هما الطورطات الصغيورين كيجيو بنان وزوينين، كنتمنى انكم تجربوهم. هذه هي النتيجه النهائيه. ها شفتوا كتجي ديك الكريمه كيفاش كيجي الفواكه، راه صحيه وزوينه وكيعجبوا الاطفال. كنتمنى انكم تعجبكم الوصفه، وراه سهلت عليكم الوصفه وبمقادير بسيطه وبطريقه جيده.
بالصحة والراحة.